المقراني كي بغات فرنسا تنفيه للكاليدوني شحال؟ 3 اشهر في الماء، وذيك البابور تاع بكري تمشي. هذه يديروه في الشريط، ساعة ساعة يديروه في شريط noir et blanc يوروا. اما لا دا فرنسا جابت كاع دوك اللي كانوا مع المجاهدين اللي مع المقراني، في ركبت 300 في البابور، طاقت ترفد 300، بقاو 200 fusillade، كتلوهم على شط البحر قدام نساهم، اش ما عندناش كي نركبوكم، هيا فما نكتلوكم ويخلوا نساهم يدفنوهم. وقلعت هذيك السفينة للكاليدوني. كاليدوني الاخر كاين اللي يروح لوهران في الليل يقعد يبكي يقول اني راقد في الغربة. فرنسا، ها فرنسا تروح تشري billet وتجي، وين الهند، الطاليان، الملك، تشري طاقي في دارك بالانترنت وتجي، كاش غربه؟ هادو يقولوا غربه. هادو كي ينزلوا في la Calédonie حسابوا les lézards géants، حتى هذيك الحية ذاك، سبحان الله، لا حول ولا قوة الا بالله، هذاك بولام الكبير اللي وروه هنا يمشي، هادو كانوا يتقاتلوا معاه. واحد من البرج قتل واحد، هو كتلة كلاه وكلاه، خاطش كانوا يقولوا les Français، قالوا لهم لا بغيتوا ذو les lézards ما ياكلوكمش قتلوهم. هاو شاتو قتل تحارب هوايش كي يمشوا هذوك كي crocodile شاقور، هاكم شواقير وتقابضوا انتم وياهم، يا تفنوهم يا يفنوكم. هذا قبل ما يبنوا الحبس بشهادة les Français. لا حول، هذو اللي يعلمونا liberté و fraternité و égalité، يطلقوا شعب بعبايته والكنابيش بويض. من نزلوا enchaînés زوج بزوج، داير لهم سناسل في كرعيهم، طلبه كاع يحفظوا الستين، نزلوا يكروا بالبابور، داينها تكرار من حتى اللي شهور، واللي يموت يقيسوه للحوت، يقيسوه، يديروه في la cave تاع البابور ويقيسوه. هذوك القور كي وصلوا، هو الرومي يقول on dirait des anges، هو يقول، يعلق يقول شوف القران كي راه يتلى، كاع بويض بكنابيشهم والقران يجلجل وهما نازلين باه يتونسوا. قال لك دينار وناسي هذو، قال لك هذوك ما نهاروش، هذو غادي ما يزيدوش يشوفوا والديهم وديارهم، ما يزيدوش، كيف ما خلعوش. والشيخ الحداد يقول لزوجته من جاي وداها، قال لها نولي باذن الله. انا تولي؟ مين تولي انت؟ شوف اليقين في الله سبحانه عز وجل. هذو جدودكم يا اخوه الايمان. احنا نحكوا في تاريخ بلادنا باه نعرفوا هذا الجدود شكون والناس عاشت. ورمضان كي داير لي صاموه، خاش من نزلوا في كاليدوني دخل رمضان، الاولى التراويح، شو الرجالة كي دايرين. مالك مازال مولاي سيد الطاهر هنا بني شقران، ال maire تاع طونغا، فما منا من ضواحي معسكر 80 كيلومتر على العاصمة تاع la Calédonie. يعني هذو سبحان الله، لولا ان المعية تاع ربي بنادم يطرطق من راسه. هذو اللي كانوا يدوهم زمان زمان قبل الثورة. فلما نزلوا يعني بناو السجن، هما يبنوا السجن اللي يسجنوا فيه جزيره. ومن بعد يعني عاشوا مساكين وعاشوا فما. ما غاديش احنا نقصوا هذه القصه، غير جبناها كمثال. والشيخ الحداد في 1872 يقول يعني يهرب في ال réservoir تاع بابور وين سيدني، سبحان الله، ينزل في استراليا ويخدم شريك مع واحد في شركة نقل les calèches كاليش. ومن بعد يقول له دراهم اللي تعطيهم لي خلص عليا ركبه روم، ومن روم تونس، ومن تونس يجي للجزرة ويدخل على زوجته وتزغرت كاع القبائل. هذه رجله ولا شتاهي؟ هذا التور شاهو؟ هذه شخصية ولا شاهي؟